عادل عبد المهدي المقال الذي يقول على المتظاهرين قطاع الطرق. ردا علي ثغي من عويل ذياب من الناصرية الفيحاء. ردا نعم. علي ثغي من عويل ذياب، مو قاطع طريق ولا صرت سلاب. ردا علي ثغي من عويل ذياب، مو قاطع طريق ولا صرت سلاب، ولا يتك نفوة ولا إلك طلاب. أنا المسلوب حقي من ورا الأحزاب، أنا المذبوح منهم شنه ذنب وليش، أنا المذبوح منهم شنه ذنب وليش، يا ذنب الجنيته وقول شو الأسباب. سولفها الحقيقة، ربك يعابيك، ربك ما يحب الظالم الكذاب. سولفها الحقيقة، ربك يعابيك، ربك ما يحب الظالم الكذاب. ها وشلون تقول يسلم، ها وشلون تقول يسلم، ها وشلون تقول يسلم، ها وشلون تقول يسلم، وانت مسلبه وتذبح بيه، وشلون تقول يسلم، وانت مسلبه وتذبح بيه، شلون تقول يسلم، وانت مسلبه وتذبح بيه، وشلون تقول يسلم، وانت مسلبه وتذبح بيه، شلون.